اهلا بالجميع، اتمنى يا رب كلكم تكونوا بخير. في الفيديو دوت هنتكلم عن مشكلة التلييس وهنعرف علاجها ايه وهنعرف طرق الوقاية منها. يعني الفيديو ده هيتقسم لاقسام. اول قسم منه هنعرف ايه هو التلييس وايه المشكلة دي. تاني قسم هنعرف بيجي من ايه وايه الاضرار اللي بتعود على التلييس. تالت حاجة هنعرف ايه هي الوقاية منه عشان ما يجيش. واخر جزء خالص في الفيديو هنعرف ازاي نحل مشكلة التلييس عند الطيور. تابع معايا الفيديو عشان تعرف كل اللي انا قلته. قبل ما ابدا الفيديو في الاول حابب اشكر كل الناس اللي بتتفرج عليا من البلاد اللي قدامكم ديت، لان اليوتيوب بيقول لي ان دي اكتر بلاد بتتفرج عليك او بتشوف الفيديوهات بتاعتك. فانا من كل قلبي بشكرهم طبعا، اخواتي وحبايبي الغاليين، واتمنى تكتب لي في الكومنت انت من انهي بلد او بتشوفنا من انهي بلد. يلا بينا نبدا الفيديو بتاعنا. اول حاجه لازم نعرفها ايه هو التلييس. التلييس ده هو زياده نسبه الدهون عن الحد المعتاد عند الطيور. في الانثى بيكون اسمه تلييس، وفي الذكر بيكون اسمه تشحيم. تلييس عند الأنثى، تشحيم عند الذكر. المهم كده انت عرفت يعني ايه تلييس او تشحيم عند الطيور، زيادة نسبة الدهون عن المعتاد. طيب ده بيأثر في ايه عند الطيور؟ اول حاجة عند الأنثى لما تكون مليسة بيكون المخرج بتاعها الجزء الخلفي للأنثى اللي هي بتبيض منه، او الجزء بتاع الإخراج بيكون اتملى الدهون، اتكسب الدهون، وبالتالي بيأثر على العصفورة ان هي عمرها ما هتبيض طول ما هي مليسة، وبيأثر عليها في عملية التزاوج، بيخلي العصفور خملان وهادي، وده طبعا بيرجع بآثار سلبية كبيرة على الطائر. نفس الكلام عند الذكر لما يكون مشحم، يكون الجزء بتاع الصدر مليان دهون والجزء برضو بتاع المخرج، وبالتالي بيأثر على عملية التزاوج عند الذكر وعند الأنثى، وممكن يفضلوا عندك فترة كبيرة وما يبيضوش وما تبقاش عارف ليه مفيش انتاج. تعال اوريك على الطبيعة عصفورة مليسة عشان تبقى عارف شكلها بيبقى عامل ازاي. دي عصفورة انثى مليسة زي ما انت شايف، الكير بتاعها بني، يعني دي جاهزة للتزاوج. المفروض كانت اشتغلت وباضت. زي ما انت شايف الجزء دوت منتفخ جدا، مليان طبعا شحوم باين قوي، مش عارف واضح للكاميرا ولا لا. زي ما انت شايف الجزء ده مليس، يعني نسبة الدهون فيه زايدة جدا. انا وانا ماسك العصفور كده حاسس بيه، هتحس ان هو عصفور انجليزي. عصفور بقى ضخم جدا. لو وريتك عصفور تاني طبيعي مفهوش حاجة هتلاقي في فرق جامد بينهم عشان تلاحظ. يعني انا عامل لك التجربة دي عشان انت بس تاخد بالك، عشان لو خبرتك قليلة للعصافير. بص حجم المخرج ده وحجم المخرج ده عند دي انثى ودي انثى. بص الفرق عامل ازاي. فطبعا الانثى دي كده مليسه. هنعرف اسباب التلييس ده ايه وهنعرف علاج. دي كانت انثى المليسه الحاله الاولى عندنا. ده طبعا الذكر الوليف بتاعها برضو نفس الكلام، الذكر مشحم. طبعا هنعرف ايه اسباب التلييس او التشحيم. كل الكلام دوت هنعرفه في الفيديو دوت، بس انا حابب الاول اوريك الحاله عامله ازاي. نفس الكلام هنا، لو بصيت صدر الطائر هتلاقيه منتفخ جدا، وانت بايدك كده هتحس ان في دهون في صدر الطائر منتفخ. فطبعا نفس الكلام الجزء دوت، يعني بمعنى اصح الجزء ده عمره ما هيشتغل مهما طال عندك، لان الاتنين في تلييس وتشحيم. فده طبعا من اخطر الحاجات اللي بتسيب العصفور، خصوصا لو انت مبتدئ مش هتعرف ايه السبب دوت، وهتفضل مستني ينتجوا وعمرهم ما هينتجوا. تعال نعرف سبب بقى التلييس او التشحيم عند الطيور ايه. وده الجزء الثاني في الفيديو اللي احنا بنعمله. الجزء الاولاني عرفنا ايه هو التلييس او التشحيم عند الطيور، وشفت حالة بنفسك في الذكر وفي الانثى. في الجزء ده هنعرف ايه هو سبب التلييس عند الطيور. سبب التلييس عند الطيور اول حاجة نسبة الخلطة اللي انت بتحطها.
الاكل بتاع البادجي بيبقى فلارس وبلكم ودنيبه. كلنا بنشتري الخلطه دي يا اما جاهزه يا اما بنجيب الثلاث حاجات دول واحنا بنخلطهم. طبعا ممكن انت من غير قصد كمبتدئ في الطيور بتزود حاجه عن حاجه هي ليها نسب معينه، بالتالي بيؤدي لتشحيم او تلييس الطيور. زي البلكم، نسبة البلكم لو زادت او الفلارس ممكن تؤدي لتشحيم او تلييس العصافير. طيب احنا بنعمل ايه؟ هعرض لك صورة دلوقتي قدامك. الصورة ديت فيها نسبة الخلطة بالنسبة للشتاء وبالنسبة للصيف اللي نمشي عليها عشان الطيور ما تليس. لان في ناس بتزود البلكم، والبلكم بيخلي الطيور تليس. فلازم نمشي على الصورة ديت سواء في الصيف او في الشتاء عشان نحمي طيورنا من التلييس او التشحيم. دي اول حاجة. تاني حاجة الاكل اللي احنا بنقدمه غير الخلطة المعتادة للطيور، زي البيض بالبقسماط، زي القمح المنقوع، زي الاكلات اللي فيها نشويات. كل الحاجات ديت لازم تتقدم مرة واحدة بس في الاسبوع، طالما ان العصافير اللي عندي معهاش زغاليل. طول ما مفيش زغاليل وانت عندك عصافير ممكن تقدم مرة واحدة بيض بالبقسماط او مرة واحدة قمح منقوع في الاسبوع. مش لازم كل يوم او يوم ويوم كل الاكل دوت. انت مش محتاج للغذاء ده كله طالما ان مفيش زغاليل. انت بتحط في وقت ما يكون في زغاليل عشان تساعد الذكر والانثى اللي هم ياكلوا الصغار بتاعتهم بسهولة. انما لو مفيش صغار مش لازم كل يوم تقدم بيض بالبقسماط او اكل فيه نشويات او قمح مستنبت. كل الكلام دوت انت بتخلي الطيور تليس وتشحم منك. فكده دي اسباب التلييس والتشحيم، وده كان الجزء الثاني في الفيديو. طيب دلوقتي لو انت عندك طير واتأكدت خلاص ان هو عنده تلييس، ايه الحل وايه العلاج اللي نعمله؟ اول حاجة بتعملها اللي انت بتشيل الاكل نهائي من القفص. مفيش اكل بنحطه. يبقى اول حاجة انت بتشيل الاكل نهائي، بس بتخلي المية ما بتتشالش. طيب انا شايل الاكل للجوز دوت من الصبح. هي الفكرة في ايه؟ الفكرة كلها بتعتمد في النقطة ديت على قوة ملاحظتك انت وعلى ذكائك واهتمامك بالطير. اللي انت بتلاحظه هتشيل الاكل يوم، هتشيل الاكل يومين، المهم ان انت تفضل ملاحظ العصفور ان لسه صحته فيه وانه ما تهدش خالص. هو كده بيعمل ايه؟ لما بيجوع بيبتدي يحرق من الدهون اللي عنده. دي نقطة. النقطة التانية انت بتلاحظ طول ما العصفور واقف على حيله كده مش مرمي في ارضية القفص ولا حاجة يبقى الدنيا تمام، برضو ما تحطش الاكل. لكن لو انت لقيت العصفور خلاص خستع منك وواقف في ارضية القفص ومش قادر يتحرك، لا يبقى كده في حاجة لازم تتدخل فورا. دي حاجة. تاني حاجة لو تقدر تنقل العصافير اللي عندك في قفص اكبر، لو في امكانية لكده يبقى حلو جدا، لان القفص الاكبر هيساعده اللي هو يتحرك اكتر فهيحرق دهون اكتر. ما قدرتش تعمل الحاجة ديت، يبقى لو تقدر تخليه يطير طيران حر في اوضة مثلا عندك تقفلها وتسيبه يطير فيها كل يوم على الاقل 15 او 20 دقيقة، يبقى انت كده برضو بتساعده اللي هو يتحرك ويحرق دهون. دي حاجة. طيب بالنسبة للاكل هنعمل ايه؟ انت قعدت يوم او يومين ما بتدلوش اكل نهائي زي ما قلنا، وابتدى العصفور فعلا يحرق من اللي جواه وخلاص ابتدى يهبط منك، وانت عايز بقى تبتدي رحلة الرجيم اللي احنا هنعملها له او الدايت. هنعمل ايه؟ اول حاجة هتمنع فلارس وبلكم وبيض بالبقسماط قمح، هتمنع كل الكلام ده خالص. طيب هتديله ايه؟ هنجيب له دنيبة فقط. هكتب لك اسمها عشان تبقى عارف، لو انت من بلد تانية تكون عارف برضو هي ايه. ادي شكلها، دي شكل الدنيبة اهي. هتجيبها من عند محل الطيور. عادة احنا بنحط دنيبة وبلكم وفلارس، ديت الدنيبة بس، يبقى احنا هنجيب دنيبة بس زي ما انت شايفها هي عشان تبقى واضحة وعشان تعرف ايه هي. وغالبا الدنيبة بتبقى ارخص حاجة في خلطة الاكل، يعني ارخص من البلكم وارخص من الفلارس. فاحنا هنجيب دنيبة بس. يبقى كده عرفنا اللي احنا هنحط دنيبة، وهتحط نص الكمية اللي انت كنت بتحطها في المعتاد. يعني مثلا لو انت كنت بتحط هنا 3 معالق او 4 معالق اللي هي الصغيرة، معالق الشاي الصغيرة، لو انت بتحط لهم 4 معالق يبقى هتحط معلقتين بس ودنيبة فقط.
خلي بالك من النقطة ديت. النقطة التانية ودي حاجة مهمة جدا في فترة الدايت اللي احنا هنعمله للطيور ديت، هو الخل. هتجيب خل تفاح، خلي بالك خل تفاح يعني مش خل ابيض او خل عادي، خل تفاح يبقى خل تفاح. خل تفاح، ويفضل يكون الخل الايطالي او الفرنسي، افضل انواع خل التفاح موجودة في السوق. طيب خل التفاح دوت لازمته ايه؟ خل التفاح هنحط منه 5 نقط هنحطها على مسقة المية. يعني وانت بتملى المية هتحط على المسقة 5 نقط خل تفاح. الكلام دوت هيقعد قد ايه؟ هيقعد يوم ويتغير، يعني 12 ساعة ويتغير، وتحط المسقة تاني مية نضيفة وهتحط 5 نقط خل. فايدة خل التفاح ايه؟ خل التفاح اول حاجة بيساعد على حرق الدهون، فانت كده بتسرع من عملية حرق الدهون عند العصافير. تاني حاجة خل التفاح في فترة تجويع العصافير بطنهم بتبقى فاضية، فممكن يتولد جواها بكتيريا خاصة، انت بتساعد بخل التفاح اللي البكتيريا دي ما تتكونش، لان البكتيريا دي بتبقى ضارة. يبقى هما دول الحاجتين اللي هنستخدمهم عشان نقضي على التليس. اول حاجة اكل دنيبة فقط، بعد ما تجوع يوم او يومين هنبتدي نحط دنيبة زي ما قلنا في الاكالة، تحط معلقة واحدة او معلقتين بالكتير طول اليوم، اللي هو يا دوب انت بتاكلها عشان ما تقعش منك. وبرضو انت يبقى عندك دايما احساس بالطير اللي جنبك اللي معاك، هل هو محتاج فعلا ياكل دلوقتي ولا هيقدر يستحمل شوية، لان ده برضو روح ومتعلقة فيك، فما ينفعش اللي انت تأثر معاه. فاحنا بنعالج بس في نفس الوقت في رحمة. وخلي التفاح زي ما قلنا هنحط 5 نقط على المسقة عشان ده بيساعد على حرق الدهون، وليه فوائد كتير جدا للعصافير. فانت في الحالتين انت ما بتضرش، انت بتفيد. هنستخدم الموضوع ده لمدة 5 ايام او اسبوع لحد ما انت تحس ان الوزن الطبيعي وصل للعصفور، هو الوزن المثالي اللي انت عايزه. اول ما تحس بكده هتوقف. وخلي بالك ممكن بعد ما توقف الدايت والوزن يرجع طبيعي جدا ياكله بشراهة تاني ويوصل الوضع الأسوأ مما كان. فانت عشان توقف لازم تعمل اللي هقولك عليه. اول حاجة هتبتدي تحط حاجات بسيطة، خضروات. بعد ما خلاص وصلوا للوزن المثالي هتحط حاجات بسيطة خضروات، زي مثلا حتة خيارة، خس، واحدة واحدة، ولكن برضو هيكون الدنيبة في الخلطة اللي انت بتقدمها اكتر شوية دوت عشان تساعد ان التليس ما يرجعش تاني. وعود نفسك العصافير يتحط لها اكل على قد ما هي بتحتاج، بس مش بكتر الاكل. ما طول ما العصفور قدامه اكل هياكل، لان هو ما عندوش كنترول على نفسه. طول ما هو في اكل قدامه هياكل. فانت طول ما انت بتحط اكل وانت فاكر ان انت كده بتفيد العصفور، انت بتضره. تحط اكل على قد ما العصفور بيحتاج فقط، ما تحطش اكل بكميات كبيره قدام العصفور، لان انت كده هتضره. طول ما الاكل قدامه هيقعد ياكل وايه، هيليس وهيشحم وهيدخلنا في القصص اللي احنا قلناها دي كلها. فان شاء الله اول ما تمشي على الوضع ده هتلاقي عصافيرك رجعت تمام وبقت زي الفل، وهتنتج وتبيض وتشوف احلى انتاج منها. في نهاية الفيديو اتمنى لو كنت استفدت مني باي معلومة تعمل لايك واشتراك للفيديو عشان غيرك يشوفه، وتعمل اشتراك للقناة عشان تشوف فيديوهاتنا الجديدة.